عالسلامة ومرحبا بكم. اليوم في اوتو بلس لي زيكسبير باش نمشيو مع بعضنا نعملوا فواياج دون لو طون. عام 1928 بدا اول غران بري تونيزي، حدث ولا يجمع بين سبور ليستوار والتوريزم، ويجيوها برشا عباد من العالم الكل. من قلب الحمامات وبجنب ست مانيفيك فواتور نمشيو مع بعضنا سما. في السومير نلقاو النيوز فولكسفاجن لانس لو تي كروس. في التست درايف باش نشوفوا لا بي ام دبليو اكس 3. وكالعادة نمشيو للكونساي اون اسيورانس كومار. لا كيستيون دو لا سومين باش نجاوبوا عليها في الو اكسبير. سو لي بروجيكتور الجمعة هذه لا ياماها 700 رابتور. كاين عندك سؤال يخص كرهبتك ولا موتورك تنجم تبعث لنا فيديو على الباج فيسبوك اوتو بلس لي زيكسبير ولا واتساب ولا فايبر على الرقم 29 131 132 29 131 132. عاصمة أنا محمد نعرف وقتاش نبدل العجالي نتاع كرهبتي وشنو نوع العجالي اللي يمشيو معاه. كما كنا نشوفوا في الفيديو محمد عنده مشكله في العجالي نتاعو، ما يعرفش اكل نيفو دوزور لازم يبدلهم، وسورتو ما يعرفش لي ريفيرونس ونوع العجالي اديكوا للكرهبه نتاعو. انا هوني في ميداس في الشرقيه 2 وين باش نقابلوا الاكسبير نتاعنا هشام باش يجاوبنا على الاسئله هذه كلها. خولة كما قلت خونا محمد عنده مشكله في البنو نتاعو، مي لازم يعرف اللي ديجا حاجه باز جينيرال اللي البنو عنده ان دوري دو في من 5 ل 10 سنين. دونك هذه حاجه. ثاني حاجه فما اون بتيت بوند في الديسان تاع البنو هو اللي يعطيه السينيال اللي يقول له لازمك توا تبدل البنو نتاعك. ما قبل كل شيء نحكيو على البنو اون جينيرال. البنو نلقاو لي ديمونسيون تاعو شنو عندك 195 هو اللارجور نتاع البنو، يمشي من 175 ل 205 حتى 235 سي لا لارجور دو بنو. 65 هذه شنو هو لوتور دو فلون، هذا يتسمى الفلون تاع البنو. دونك لا هوتور ما بين الجونت والاكستريميتي نتاع البنو. ولازم العباد تعرف حاجه اللي قد ما يكون الفلون هذا اقل قد ما يكون لاديرونس خير توني دو روت خير، مي هذا يكون على حساب شنو؟ على حساب الكونفور نتاعك وعلى حساب السسبونسيون تاع كرهبتك. الاير سي راديال سي اون تكستور اون كابل في وسط البنو اللي تغلف البنو الكل باش البنو يكون بلو ريزيستون. بالنسبه لل 15 هذه شنو هي؟ سي لا ديمونسيون دو لا جونت، معناها الجونت عندنا الجونت هذه بار 15 فما بار 16 فما بار 17. فما حاجه اخرى اللي زاد لازم ينتبهوا لها برشا هو لا دات، معناها وقتاش تعمل البنو 5 سنين 10 سنين هذاك هو معناها الدوري دو في نتاعو. هو نلقاوه هنا موجود لهنا، نلقاو هذه 1118 En fait, c'est pas 1118, c'est 11-18. معناها ال 11e semaine في العام 2018. دونك تحسب لي سيمين 11e semaine تاع 2018 معناها في 2018 5 سنين اخرين معناها 2023 البنو هذايا اني بلو فالابل اغولك. بالنسبه لمحمد انا اللي ننصحوا به هو شنو يعمل؟ يثبت في لي ديمونسيون تاع لي بنو نتاعو، يثبت في الدات دو فابريكاسيون باش يبدل لي بنو، ويثبت في الشارج ولا الانديس دو فيتيس نتاع لي بنو نتاع كرهبته، ودو بريفيرونس يبدلهم كيما اللي في كرهبته. وحاجه من الحوايج كيما قلت لك البريسيون دي بنو هي اللي تخلي شكل لي زور تاع الفلون هذا يتعمل، دونك تخلي البنو بلو ريسكي في ليكلاتمون لا قدر الله ولا حاجه نتاع الكهرباء. ميرسي هشام، نتصور محمد وصلتوا لي زانفورماسيون كل وفهم وقتاش يبدل كرهبته وكيفاش. انتم زاده كان عندكم اي سؤال يخص كرهبتكم تبعتوا كيما محمد فيديو على الباج فيسبوك اوتو بلس لي زيكسبير، ولا تبعتوا لنا واتساب ولا فايبر على 29 131 132 29 131 132. حاجه اخرى كنت تلوجوا على سونتر بروفيسيونيل تصلحوا فيه كرهبتكم ولا تعملوا انتروتيان، ما عليكم كي تجيو ميداس في الشرقيه 2. اليوم في النيوز l'élégance du rétro في لو غران بري هيستوريك باش نعيشوا مع بعضنا لامبيونس دو لا ريميز دي بري نتاع رالي الشط. لا سكودا فابيا روستيلي اونفان في تونس، وباش نوفيو النيوز نتاعنا باللونسمون دو لا فولكسفاجن تي كروس. في قلب الحمامات عشنا pendant 2 jours le Grand Prix historique. حدث كبير شاركوا فيه عديد الجنسيات، هو عبارة عن سيمولاسيون في السيركوي متاع ياسمين الحمامات متاع دي كورس ديبوك اللي كانت تصير في تونس بين 1928 و 1955. منظم ليفينمون هذا سي الهاشمي بن عمر يحكينا أكثر.
Il y a 3 nationalités qui participent au Grand Prix. Il y a des Français, des Italiens et un Autrichien. Il y a un peu de tout. Ce sont des gens qui sont très merveilleux, qui nous font confiance, qui aiment la Tunisie. La 13e édition du Grand Prix historique جمعت des participants من جنسيات متنوعة وكراها بزادة متميزة ومختلفة. سألنا زادة الفايزين في le Grand Prix historique على l'événement وشنو كانت انطباعاتهم وهكا جاوبونا. L'événement est très agréable en bord de mer comme ça. En plus, on a de la chance, on a eu un temps plutôt clément avec nous. On a eu aussi la chance d'avoir de belles voitures qui tournaient sur ce circuit. Pour moi, c'était la première fois en Tunisie, parce qu'en France, j'ai l'habitude de courir. J'ai passé un moment vraiment très agréable. Voilà. Et en plus, je le faisais avec mon père, donc c'était un moment familial. الامبيانس كانت متنوعة والدريفت كان حاضر باش يعطي اون توش مودرن للجو هيستوريك متاع ليفينمون. الحمامات زادة كانت نقطة وصول رالي الشط اللي يعتبر من أقدم لغالي في تونس. بدأ من عام 1981 و 2018 تمثل ل 37e إديسيون متاعو. سي جمال دبابي يحكي لنا على الإديسيون هذه وباش تميزت على اللي سبق. رالي السنة نقص اورجانيزاتور شوية في النومبر دي زيتاب. عمل 8 ايتاب او ليو دو 12 مسانسين باش كيك يجيو بأكثر مشاركين اللي ما عندهمش برشا وقت باش يقعدوا جمعتين كاملين في الرالي. تعدى خارق العادة ريوسي سور تو لي بلان. المتشاركين التوانسة رغم قلة العدد متاعهم كانوا متميزين في غالي الشط. حكينا مع لي بيلوت ولي كوبيلوت وعرفنا انطباعاتهم. السنة اونتر نو كان صعيب برشا، معناها 9 أيام فرانشمون 9 سبيسيال صعب برشا. On a eu du vent de sable déjà. Donc on a géré difficilement, mais on a géré. كي نشوف أنا برشا كراهب qui ont abandonné ولا qui ont fait des casses mécaniques. تجربة جديدة ككوبيلوت بريسك لي زيتاب كلهم فيهم الرمل وفيهم كثبان الرملية وسافا كملنا وصلنا لاباس. لي كاميون كانوا موجودين لأول مرة في الإديسيون هذه متاع رالي الشط، الحاجة اللي ميزتو على لي زيديسيون اللي فاتوا. Présentée officiellement في مارس 2018 في الصالون دو جنيف، لا سكودا فابيا رستيلي وصلت enfin لتونس. نقل أوتوموبيل à son tour لا بريزونتي في الشوروم تاعها في حلق الواد. Depuis 2015, on commercialise la citadine de Skoda. Bien sûr, qui m'a la politique du groupe Volkswagen, elle va passer par la case restylage. Donc le restylage, principalement, on va faire la façade avant interne. Quelques changements dans la façade arrière où ils aident les réflecteurs œil de chat, le bouclier interne. Mais la nouvelle Fabia, c'est le contenu technologique. On a opté pour le nouveau système d'infodivertissement Swing Plus sur la finition style. Motorisation, on a gardé le 1.0 MPI 75 chevaux pour bien sûr son efficience et son économie en carburant. Le prix de la nouvelle Fabia il commence à 44 980 pour la finition active et il culmine à 52 480 pour la finition style avec une finition intermédiaire et l'ambition qui est à 49 980. Le 1er et le 2 novembre, نهارين خاصتهم سكودا Tunisie pour les professionnels, من loueurs ou des grandes entreprises. باش يكتشفوا لا فابيا رستيلي وبقية لا جام سكودا. La marque allemande Volkswagen خرجت enfin le SUV T-Cross اللي يشبه البرشا لسون غران فرير لو T-Roc. طول 4 متر و11 يعتبر أصغر SUV في الكتالوج متاع فولكسفاجن وواحد من أصغر لي SUV في العالم. أما هذا ما يمنعش اللي لو T-Cross فيه برشا إسباس ويتميز ببانكيت أغيير كوليسانت سور 14 سنتيمتر، الشيء اللي يخلي الكوفر بلو فولومينو ما بين 385 لتر و 455 لتر. Sous le capot, نلقاو un moteur diesel de 95 chevaux-dins وإلا un moteur essence من 90 chevaux-dins حتى ل 115 chevaux-dins ونلقاوها في المارشي إن شاء الله à partir de mi-avril.
عسلامة مرحبا بكم في سي جديد في اوتو بلس ديز اكسبير. اليوم مع ان اس يو في اللي هو البي ام دبليو اكس 3. الحقيقة بي ام الغونوفيل بور لا تروازيام جينيراسيون هذايا الموديل نتاعها، الموديل بدا اون 2003. ما كانش ديزاين طيارة برشا العباد سالوا شنو هو الحكاية وقتها. سيتي لو ديزاين مع عند كريس بانجل ان غران ديزاينر هو امريكاني، وتوا في 2017 تبدلت النوفيل جينيراسيون هذايا. نشوفوا هنا اللي الديسان الكل جديد avec l'identité جديدة نتاع بي ام دبليو اللي فيها لي زاريكو اللي كبروا. هنا بيسك احنا في كليما تروبيكاليزي ان فيت ما فيهاش غري اللي تتسكر اوتوماتيكمون. سينون هنا عندنا لو فول ليد ادابتاتيف، هنا كيف عندنا لي زونتي برويار ا ليد. بيان سور ديسان الكل وفي اللام بي ام دبليو نحس هنا ليدونتيتي في لاغام الكل تقريبا ولات كيف. بيان سور لي زيد على كوندويت حاجه اخرى نتعداو تويك باش نشوفوا لا بارتي من الجنب. ديسان سورتو تبدل الى ايفولوي فيغ لي ديرني اس يو في نتاع بي ام دبليو. هنا نشوفوا ثم دي باساج دو رو، خاطر ينجم يكون فيرسيون اكس درايف كيما ينجم يكون اس درايف. اليوم خاطر عندنا لا فيرسيون اس درايف. يكمل هنا زاد افيك دي بروتيكسيون لاتيرال اللي هما يابطوا اللوطه افيك كونتراست باللون. بيان سور هنا الديسان الكل تبدل. عندنا لي بار دو توا، هنا فيها توا بانوراميك على الكل. سينون باش نحكيو هنا على لي جونت تنجموا يكونوا من 18 بوس حتى نجي 21 بوس. في الديسان الجديد هذايا في التروازيام جينيراسيون سيناتور لومينوز كله تحسوا ان سول كور. بيان سور هنا نشوفوا لاغريسيفيتي نتاع الكوفر كيفاش الديسان نتاعو هنايا افيك لو بيكي. وبيان سور كي نشوف الكل يعطيك ان اسبي الكل داير التالي. هنا نشوفوا لونجل دو سورتي عاملين ان انسير اللي هو بلون كونتراستي اللي هو بالجري. بيان سور نشوفوا هنا كيفاش فيها لي دو سورتي ديشابمون. اون تري بون رياليزاسيون بالنسبه للتروازيام جينيراسيون. هنا باش نشوفوا حاجه اخرى اللي عندنا باش نتعداو ديريكتومون للكوفر. باش نشوفوا لو سيستيم ينجم يتحل اما بالساق ولا بالمفتاح. هنا عندنا 550 لتر اللي هو ديجا بالنسبه للكاتيجوري، خاطر ما نساوش اللي عندها دي كونكورون كيما الكيو 5 وكل. هنا شنو عندنا باش نزيدوا نكبروا في الكوفر نجموا عندنا بتيت مانيت ونشوفوا كيفاش هبط بها. سينون باش نغطيو باش يعطيني حاجه اللي هي تعمل كيما هكا. وعندي حاجه اخرى اللي ثم لي جليسير اللي هنا اللي هو باش يعطيوني معناها باش نركح الحاجات اللي شريتهم كلهم هنا. الانتيريور تاع الاس يو في بي ام دبليو اكس 3. باش نشوفوا هنا شويه لا كاليتي. بيان سور بي ام دبليو كونستركتور بريميوم. ننتظروا انه البلاستيك كله هنا il est moussé de très bonne qualité. عندنا هنا لا لوميير دامبيونس، ان افيشاج فول ديجيتال. بون بي ام دبليو هنا كاني مازلت وقتها في الترانزيسيون، خاطر في بي ام دبليو سيري 3 الاخرانيه بكل رينا اللي ولا الكل ديجيتال، ما عادش ثم اوكان سيركلاج في وسط ليكران. بيان سور ليكران تاكتيل. هنا لا مولات اللي نجموا نتحكموا بها في النافيغاسيون، والمنيو الكل موجود هنايا. بيان سور هنا لا كونسول سنترال فيها دي رانجمون. لي كونتر بورت عندنا لي رانجمون كبار يهزوا دبوزه إتر ونص تقريبا وحتى اكبر. الفولون هنا فيه لي كوموند كلهم اللي هما يخليوك ما تمس حتى شيء au niveau de la console centrale. Les sièges, ils sont de très bonne qualité. فيهم les réglages هنايا بالمانيوال. Juste le réglage Lambert, il est électrique. هنا c'est du vrai cuir, très bon maintien, très bonne qualité. شوفوا البارتي تاع هنايا. شوفوا اللي هنا لومير دامبيونس موجوده حتى هنايا. هنا عاملين اكس مره اخرى. فات الاكس في البيبان الاربعه وحتى في لي مونطون من برا نجموا نلقاوهم. حاجه اخرى كيف اون لو ميم تريتمون كيما التالي كيما القدام. الكاليتي كل موسي تري ارغونوميك الشدان وكل. لي كونتر بورت فيهم دبوزه الماء وين تحط حاجات. اللي اورينتي برشا للفامي. بيان سور هنا باش الصغار ما يوجعولكش ظهرك، دونك هنا سي دور. عندك لي زومونيير وين تحط الحاجات. كليمازاسيون 3 زون، ان فيت عندك لي 2 زون راديك اوتوماتيك وهنا كيف. بيان سور هنا عندي اون بتيت بريز 12 فولت باش نجم العباد اللي يلعبوا كونسول ولا حاجه ينجم يكون عندهم حاجه. هنا عندي حاجه باش نوريها اللي الظهر ينجم يبدل دو بوزيسيون. دونك اذا كنت طويل عليك الثنيه تنجم تبدل وتنجم ترجع كما كانت. عندي لا كودوار بيان سور تراباسكي كلها تهبط
هكايا للعباد اللي باش يحطوا حاجات طوال ينجموا يزيتيليز بيان سور ليزوفيكس والتريتمون نشوفوا فيه لي دو تري بون كاليتي. هنا عندنا لامب دو ليكتور اللي هما ليد، هنا لوحود دو مانتيان اللي داخلين، السقف كله دو تري بون كاليتي تحس الصحه نتاع الكهرباء. صحيح بالحق معناها بي ام دبليو المره هذيا في الاكس 3 كانت في الموعد. وتوا نتعداو المينوت كومار. لو سيستم بونوس مالوس. يلزمنا نعرفوا اللي البونوس مالوس هو بند من بنود كل كونترا داسيورونس اوتوموبيل، واللي البونوس مالوس أو سلم المكافأة يهمكن ضمان المسؤولية المدنية أي لا غارانتي RC اللي هي الضمان الإجباري في الاسيورونس اوتوموبيل اوبليغاتوار من عام 1991. نظام البونوس مالوس توجد باش يشجع على الحذر في طرقاتنا بمكافأة للي بونز اسيوري اللي ما يعملوش حوادث ومعاقبة للي موفي كوندكتور. كيفاش؟ وقت اللي الاسيوري ما يتسببش في حادث يتمتع بمكافأة تتمثل في تخفيض مبلغ قسط التأمين. في المقابل كان المؤمن ليه يتسبب في حدث يعرض نفسه لعقوبة تتمثل في دفع قسط تأمين أغلى. ليشيل بونوس مالوس. السلم هذا يحدد الكلاس بونوس مالوس متاع الحليف. الكلاس هذه يقابلها مستوى القسط أي لو بورسنتاج اللي يلزم نطبقوه على السعر الأصلي. يعني البريم داسيورونس RC نيتا بايي يساوي البريم داسيورونس RC إنيسيال وقت اللي نضربوه في البورسنتاج كوريسبوندون على كلاس بونوس مالوس. بالنسبة للاستخدام الإجباري ليشيل بونوس مالوس تكون من القسم 11 اللي قابلوا 350% من البريم، نجموا نوصلوا للقسم الأول اللي قابلوا 70% من البريم. بالنسبة للاستخدامات الأخرى ليشيل بونوس تكون من القسم السابع اللي قابلوا 200% من البريم للقسم الأول اللي قابلوا 80% من البريم. نظام الانتقال بين طبقات السيستم بونوس مالوس. الانتقال من الكلاس بونوس مالوس الأخرى يتم بالآلية هذه. أولاً النزول بقسم أي كلاس إذا ما نسجلوش حتى حادث خلال مدة عامين متتاليين. ثانياً الارتفاع بزوز أقسام بعد كل حدث يتسبب لا قدر الله في إصابة بدنية معها ولا ما معهاش أضرار مادية، وبثلاثة أقسام لكل الحوادث الأخرى اللي أدت الحدوث إصابة بدنية مع أو بدون ضرر مادي صارت في نفس العام. وثالثاً الصعود بقسم لأي حادث اللي ينتج عليه كان أضرار مادية. مدة التأمين لتنفيذ نظام البونوس مالوس. الفترة السنوية اللي ناخذوها بعين الاعتبار في تطبيق السيستم بونوس مالوس هي 12 شهر متتالية قبل شهرين من تاريخ الأجل التعاقدي أي l'échéance du contrat. نواصلوا حلقتنا بالليسي سور روت نتاع البي ام دبليو اكس 3. هنا باش نشوفوا ليفور اللي عملته بي ام دبليو مع بي ام دبليو اكس 3 au niveau design pour l'uniformiser مع لا جام اللي هي اكس 1 و اكس 5. بيان سور الكهرباء هنا تتصنع سبيسيالمون في امريكا، من اخر دوزيام جينيراسيون نقلوا لي اس يو في كيما الاكس 3 ولا تتركب في امريكا. عندنا حاجه مهمه برشا هنا انه توت لا بانوبلي نتاع لي زيد لا كوندويت ولاو موجودين فيها. Les motorisations, bien sûr, des motorisations نجموا يكونوا accouplées à des transmissions S-Drive ولا X-Drive. S-Drive هنا كما الموديل اللي عندنا هنا 2 لتر 184 شيفو 270 نيوتن متر دو كوبل. وعندنا حاجة أخرى تقعد ديما en propulsion. Donc هنا les aides à la conduite باش يكونوا حاضرين. Bien sûr pour assister le conducteur حتى كي تبدا en mode S-Drive. La boîte, on a une boîte liée à 8 rapports ZF, très fluide. تشوفوا هنا الكهرباء تمشي معناها ما غير حتى رغم اللي الكياس مكسر هنا، اما نحسوا لي معناها on dirait كأننا sur un tapis volant. Ils ont allié qualité de fabrication, équipement, confort, tout est fait pour la famille. Donc excellent travail مع BMW.
الكومبورتمون نتاعها او نيفو هاندلينغ معناها او نيفو ديريكسيون كل شيء. هنا عندي لي مود دو كوندويت اليوم ينجموا يبدلوا لي الكومبورتمون نتاع ديريكسيون ونتاع لا بواد دو فيتيس في التعديه نتاع لي رابور، خاطر عندي ان مود اللي هو المود سبور نجم نتعديه كيما نعدي هكايا ونولي نعدي لي رابور بالطريقه هذه. بيان سور انا توا في وسط البلاد لا كونسوماسيون بالموتوريزاسيون 2 لتر هذه 184 شوفو كيما قلت على فوازين 7.5 8 في وسط البلاد. نحكي بطبيعه الامر كي نخرجوا لبرا من البلاد الكونسوماسيون باش تطيح اكثر، اما il faut pas dépasser des vitesses régulières اللي 110 سينون الكهرباء تولي الكونسوم اكثر برشا، وهذاك علاش نراو في دي فيتيس اوت فيتيس اللي هي تولي كونسوم بوكو بلوس. بعد الهاندلينغ بيان سور ولا بريسيزيون تاع ديريكسيون ولو كونفور اللي حكينا عليه معناها توت لا بانوبلي. نشوفوا هنا لو سيلونس ابور بالحق تو فونكسيون قريب لك ergonomiquement كما نشوفوا هنا كل شيء قريب لي كما هو سي l'environnement BMW. عندي لا كونسول سنترال اورينتي ليجيرمون vers le conducteur. هنا نشوفوا معناها لا بيرفكسيون اللي وصلت لها BMW في الرياليزاسيون نتاع لي اس يو في نتاعها. وهكا نخليكم مع بقيه ليميسيون اوتو بلوس لي زيكسبير. باش نحكيو اليوم على الياماها 700 رابتور موتور مونو سيلندر 4 ريفروادي بارير يبارو 686 سي سي قوة 48 شوفو. باش نحكيو عليها برشا اون ديتاي، تبعونا. الموتو هذه توزن 192 كيلو، نلقاو فيها دوبل ديسك لافون دوبل بيستون يان ديسك على دوبل بيستون، شوسي اون 22 بوس القدام و 20 بوس على الرير. من الخاصيه نتاعها الشين دو ترانسميسيون نتاعها شين اكس رينج ماهيش الاورينج. ماكينه كيما يقولوا عليها المغرومين بالموتورات، هي في اصلها كواد، اللوك نتاعها اغريسيف يراسي. الياماها 700 رابتور موتور قويه برشا، هذاك علاش خذيناها وجربناها في اوتو بلوس لي زيكسبير. الياماها 700 رابتور نلقاو فيها ديماغور الكتريك، ان اكسيليراتور ارغونوميك اللي يعطي للبيلوت راحه في لي زاكسيليراسيون. فيها بوات فيتيس 5 رابور مانيويل اون مارش اريير، توصل من 0 ل 50 متر في 4.3 ثواني، ومن 0 ل 100 متر في 6.4 ثواني. انور صانع يحكينا على الغرام بالكواد وخاصه بال 700 رابتور. سي لا فيرسيون سبورتيف معناتها الكواد الاخرين الاربعه كتر موتريس وكل ما تنجمش تعمل بها فازات كيما هذه وكل شيء فهمت. غرامي وليت ندبر لها قطايع، ندبر لها اخي مره دبرت لها بويت، عملت لها كرسي التالي، عملت لها عجالي، بدلت لها مانيت، بدلت لها تروفيزوريت، كوماندي القطايع اونتروتيان. ديجا مازال ما خرجش فيرسيون اخرى، كان تخرج فيرسيون اخرى تنبدلوا ان شاء الله. ما يقلقنيش مع واحد يحرم روحه برشا حاجات يحط في الموتور. اللي يتسالوا على الشين اكس رينج هي شين اللي نلقاو فيها لي جوان توريك اون فورم دو اكس ما بين لي دو بلاك نتاعها اللي يخليوها تدوم اكثر وتكون اكثر انديورونت. ال 700 رابتور نتاعنا نلقاو فيها اون اوبسيون ان بو ميف، ان بومبر بار من القدام، ان اير بار، لي مانيت باراكودا et les rétroviseurs Rizoma. حلقتنا اليوم وفات، استناونا في إسي جديد. حلقتنا اليوم وفات، كان تحبوا تعاودوا تتفرجوا فيها تلقاوها على لاباج فيسبوك اوتو بلوس لي زيكسبير. نتقابلوا كالعادة لحد الجاي مع 8:30 على قناة الحوار التونسي.